حقق هدفك. تحقيق الهدف يتمثل في إطار الحياة التي تخول لك تحقيق أهدافك في الحياة، وهذا إطار طبيعي عند كل إنسان لا يستطيع التخلي عنه. من هذه الأطروحية من الأطر الحياتية نتخذ معا الإطار الزماني، والذي يتمثل في تحديد موعد بداية وموعد نهاية. مثال، عندما تريد أنت تحب تخدم في شركة ولا حكاية، مول الشركة يفرض عليك وقتاش تبدأ ووقتاش تكمل، حتى في بناء، حتى في أي خدمة، حتى يفرض عليك مثال نقولوا من 8 حتى تكشي 5 متاع العشية. ناخذ مثال بسيط، فهمت انت واحد باش تركبوا كليماتيزور، وهذا تخدم عنده من 8 حتى تكشي 5، تقعد معاه من 8 حتى تكشي 5، سواء ركبت كليماتيزورات سواء ما ركبتش. إذا كان ركبت كليماتيزورات هكا ركبت، إذا كان ما ركبتش تقعد قاعد على روحك. تو ناخدو مثال واحد آخر بالنسبة لرجل أعمال أو صاحب مشروع. كي تبدأ أنت مثال عندك حانوت ولا شركة، يلزمك أنت تفرض على روحك موعد بداية أنت واللي تستخدم له الخدمة، وموعد النهاية أنت باش تفرضه على روحك كموعد افتراضي حسب خبرتك، حسب تجربتك في الحياة لهذه المهنة. فهمتني؟ الإطار النفسي هي الأحوال الشخصية التي تخول لك وتدعم قدرتك لتحقيق أهدافك، وتتمثل في الضيق والحزن والاكتئاب والاستبداد وسخرية الناس منك. حاصل هذه الأمثلة هذه تكون لك دعم باش توصل الأهداف نتاعك، وهذا يسمى دعم نفسي. كما يشحن هذا الدعم لنفسك التغلب على كل الصعاب. تو باش ناخدو إطار المادي، هي الإمكانيات المادة التي تخول لك تحقيق أهدافك. من المستحسن أن تخلق الإمكانيات المادية لنفسك لتكون ضغط نفسي على نفسك للوصول إلى أهدافك. مثال، تحب تخدم، تكون مستقبلك، تحب تعرس، لازمك أنت تعض على سبعك باش توصل على الحكاية اللي تحب عليها أنت، ولا باش تحب تاخد الصفات، أنت تعض على سبعك وتعمل على روحك باش تشري الأدوات المدرسية نتاعك وتعمل على روحك. خاطر إذا كان أنت متعملش على روحك ما تلقى حد اللي تعمل عليه. حتى إذا كان لقيت واحد عملت عليه مرة الأولى، مرة الثانية، مرة الثالثة، يجي نهار ويجبد بيك. لذا الأعمال على ربي وعليك أنت. تو باش ناخذ الضوابط اللي خلتنا نحنا باش نعملوا على رواحنا. هي الفقر، الظلم، الميزيرة، الاستبداد، القهر، العباد تتبولد عليك، القمع، عدم المساواة، الحقرة تاع العباد، انت الذل تاع العباد، الحاصل. واخيرا نجيو الحاجة الاساسية اللي باش تخليك تتعدى كل هذه الضوابط، وهو الحب. حبك انت للمادة هذايا، او حبك انت للعمل هذا باش توصل انت الهدف نتاعك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تو باش نعطيكم مثال بلو تالي، حقق هدفك تلقى حياتك.